يا جماعة، ال social media ولعت حرفياً بعد اللي صار بحفل Joy Award. يعني مو معقول اللي شفناه، إكسات و couples سابقين بنفس المكان بس ولا كأنه بيعرفوا بعض. القصة بلشت لما الكاميرات ركزت على لحظة جداً غريبة. نجوم كانوا زمان حديث الكل، اليوم قاعدين جنب بعض بس كل واحد بعالم. لا سلام، لا نظرة، ولا حتى ابتسامة مجاملة. والأغرب من هيك إنه الجمهور بلش يلاحظ تفاصيل صغيرة كتير، نظرات متوترة، حركة إيد، محاولة تجاهل واضحة، وكأنه في شي كبير صار ورا الكواليس. والناس على تويتر وإنستغرام ما سكتوا أبداً. واحد كاتب: هذا التجاهل مو طبيعي، وتاني عم يقول: واضح إنه القصة أكبر بكتير من اللي بنعرفه. وفي ناس رجعت فتحت ملفات قديمة، علاقات، انفصالات، مشاكل، وكل شي رجع للواجهة. يعني الحفل تحول من تكريم ونجاحات لقصة دراما مباشرة قدام الكل. بس السؤال الأهم، هل هذا التجاهل كان مقصود ولا مجرد صدفة وكبرها الجمهور أكتر من اللازم؟ لأنه بصراحة بهيك مناسبات.